الأم هي السعادة. ما تتصوروا أبداً قد إيش نفسي لو أمي معايا في الأيام دي عشان تفتخر فيا لأني أنا في قمة سعادتي. ما هذه مو يوم ولا عيد، كل يوم تقولها أحبك، كل يوم تقولها الله يطول لي عمرك. فيش كلام بوصفها أصلاً، الله يطول بعمرها ويخليها لنا، مستحيل توصفها بالكلمة ولا حاجة زي كده. بحب ماما وإن شاء الله ربي ما يحرمني منها، وكل سنة تكون معنا إن شاء الله. بحبك يما قد الدنيا، والله ما يحرمني منك وتضلي ست البيت ومنورانا وبتاج على راسنا من فوق. كل عام وانت بخير، وإن شاء الله نشوفها بأحسن حال، وعيد الأم مو بس يوم، السنة كاملة. ست الحبايب يا حبيبة ترر يا أغلى من روحي ودمي، يا حنينة وكلك طيبة يا رب، يا رب خليك يا يا رب خليك الله يخلينا وياك وما يحرمنا منك وخليك في وراثنا. ست الحبايب She's يعني she's my superhero and she's everything to me. كل سنة طيبة ست الحبايب، ما نحرم منك يا رب. يعني أحب أقول لها ماما أنتي كنتي إنسانة جدا حنونة عطوفة، صاحبتي قبل ما تكون أمي. نفسي أكون ربع، يعني ربع الأم اللي هي كانت هي أمي. يعني أنا بدي أول شيء أقول كل عام وكل أم بألف خير، وأنا بدي أقول لأمي الله يرحمك وإن شاء الله مكانك بالجنة وبمكان أحسن من هون. وأنا بدي أقول لك thank you، ويعني من القلب شكرا لك، لأنه أنا وصلت لمحل أظن لو أنت هلأ كنت معي بتكوني فخورة فيه. هي أغلى ما عندي في الدنيا كلها، اللي بقيت لي لولا بدعاها لي يمكن ما بتوفق في الحياة. I love my mom, I miss her, she's my everything. شكرا at dimension 360 فاين مارك واكيد بنش مارك.